سلام بنات، غنتلاقاو فيديو جديد هذا النهار والموضوع نتاع لا فيديو سخا اول نوفو لوك. خاصو حوايج جداد، غلاضيت ما بقاوش حوايجي كيجيو قدي اي بغيت بوندون ان لون مومون. دايوغ ما درتش كاع حتى لي سولد ديال الصيف، كنقول دابا نضعف مي ما ضعفتش، بقيت غادي والكيلويات كيتزادوا صافي. دابا وصلت لواحد القرار اللي قلت اوكي ليلى سي با غاف، شري السروال فيه 40 وشري لو او فيه ال، سي با لا فان دو موند. ابري ملي تجيني لا فولونتي ديك الساعه غنضعف، حيت الان ما عوالاش نضعف. دوكو قلت اوكي نبدلو البلاكار. الوغ قبل ما غادي نوريكم الحويجات بغيت نوريكم واحد لو برودوي. بون هذا شريتو شحال هادي مي ما بانليش الفرق، ما بانليش المفعول ديالو. سوف كو ملي مشيت قطعت شعري عند كوافير وصوبت شعري، هو قال لي ليلى سي بيزار، قال لي راه عندك لي روبوس غير في هاد لابارتي هادي ديال راسك وهنايا اللور ما عندكش. فانا قلت له عرفت منايا لو برودوي اللي كنخدم بور لا روبوس دي بور لا شوت دي شوفو هو هذا نتاع donc هذا c'est le Trivasic نتاع la marque Furterer, je pense ça se prononce comme ça. Donc voilà, هذا c'est un rituel anti-chute pour le stress post-grossesse, régime et fatigue. Voilà, donc هو اللي كنت كنخدم لشعري. سوف كو ملي كنت كندير لامبول ما كانتش كتقدني، وملي كنجي نديرها كندير غير في هاد لابارتي، فريمون كندير في لابارتي اللي هو وراني غير هنايا هادي هكا، وكنبقى كنماسي وما كنوصلش للور اي طلعوا لي لي ريبو. سا فيدير فريمون هذا زوين. اسافوار كو انا راه عندي، راكم وريتكم ديك النوبه ولا قلتلكم في لي زاناليز ديالي، عندي لو فير اي لو فير تيكون عندك ناقص ولا عندك لانيمي في لو كور ديالك تيكون فريمون الشعر كيطيح بزاف. انا ديك الطيوح تاع الشعر بزاف هو اللي خلاني نمشي نشري هذا. مي فوالا دونك فريمون الا دار فيا ليفي مع لي كارونس اللي عندي في لو كور ديالي، سا فيدير ايلي توب. دونك فريمون جو فو الكونساي. ودابا ندوزو للحوايج. اول حاجه اللي شريت هي هاد لا بتيت شوميز اللي كتشوفوني لابساها. دونك غنوريكم الحوايج ديال مونغو بي ابري غادي ندوزو لزارا. دونك مي ماغازان بريفيري اللي كنشري منهم دائما هو مونغو وزارا. مونغو سي غار فاش غندخل للماغازان، اون جينيرال كنشري من لو سيت مونغو اوتليت. غنكتبوا لكم هنايا، كنبارطاجي معكم ملي تيكونوا لي زوف، مي كنبارطاجيها صراحه في انستغرام لان داكشي ساعتو كيطير. غنخلي لكم انستغرام ديالي اللي هو لي زاوي اوفيسيال. اي فريمون دخلوا لو سيت، تابوناو في لا نيوزليتر اي كيكونوا هميزه ديك العام. الا كنتو عاقلين خديت دو مونطو، شكون اللي عاقل عليهم؟ المونطو المارون اي المونطو الكحل تقريبا بجوج بهم 50 اورو. فريمون كانت همزه واعره اي تو طون يا الهمازي. المهم مي هاد النوبه هادي دون لو كادر او جي با طون او بزاف ديال الحاجات كان خاصني ديك الساعه نوصل لو ريزولطا. سا سي موا ماشي كامل، حنا اون ديفي على لو اول ديالنا. مي جافي بوزوان انني نشري ديك الساعات. درت ان بوتي تو في لو ماغازان اي خرجت بكلكو بياس. لو لوك مازال ما عندي كاملين في راسي، مي المهم الحاجه اللي عجبتني قلت هذه يمكن غتجيني زوينه. دونك اولهم هي هاد لا شوميز هذه، هانتوما فيها من هنايا لي بيتي بوطون اي لي مانش بحال هكا ان بتي بو بوفونت. دونك هي كامله كتجي بوفونت، كتجي واسعه من هنايا اي لي ترونسبارونت. دونك دو بريفيرونس تلبسوها افيك ان ديباردور نوار اي طويوله بزاف. دونك فريمون ممكن لكم تلبسوها مع ان بونطالون يكون شويه سيري، غتجي هابطه من تحت لي فيس افيك ان بلازر ولا شي حاجه فريمون هي زوينه. لا دوزيام بياس اللي خديت من عند مونغو هي هاد لا جولي روب هادي. الا كنت على ما جيت ندير المونتاج كنت لبست شي حاجه غادي نخليها لكم هنايا تشوفوها، الي سوبر جولي. دونك بيان سور راه ماشي حويجات ديال البرد، راه سي جوست لوطون. دونك بحال دابا هادي موسلين ترونسبارونت، مي بحال دابا هادي غتلبسها مع اون فيست ان كوير ان بلازر فريمون غادي زوينه. دي بوت الي ترو جولي، فيها لا دوبلور هنايا بهاد لا كولور اي et les plissés وطويله ديك لو جونغ دو روب اللي كيجي فريمون طويل. لو بري ديالها بيان سور خديت لا طاي ام، مي جو بونس اللي تجيني فيها الاس. اي لو بري ديالها كيدير 70 اورو. خديت ان فيت مع هاد لا شوميز هادي جافي انفي انني نلبسها مع سروال بيت. دوكو خديت هاد السروال هذا سي ان بلون كريم، جو بونس سي ان بلون كريم طاي 40. شي اللي كانوا كيكتبوني شحال هادي يقولوا انت كتلبسي 42 وما عرفتش شحال، وانا كنقول لكم كنلبس 130 36 وما كتيقونيش، راني عاد وصلت ل 40. فرحوا وتم الرجلين واسع. هذا باقي ما قيسو، اون فيرا بيان سكو سا فا دوني. اي خديت من مونغو اي لا موا جادور هكا في البرد ديك لي غرو بول كبابطات بحال هكا. شتيو فريمون زوين، سي ان بيج. هذا سي لو جونغ دو بول اللي كيجي واسع، دونك خديت فيه انا اكس اس طاي 40. عرفتيني
moi j'adore ça. بحال دابا يمكن لكم تلبسوا هذا لو بول هذا تلبسوه مع هاد لا شوميز اللي لابسه يلا كيجي ديك لو بتي كول ويجيو لي مانش بوفونت. نشوفوا هادشي اسكو سا va donner. شتيو هكا في البرد vous voyez هكا في البرد هانتوما لابسين لا شوميز اللي لبستوها دومي سيزون وابري بغيتو هذاك وتزيدوا معاها لو بول. بون انا ما يجيش باين لكم من التحت مي كوم سا انا جادور. تقولوا لي كي جاكم هكا لاسومبلمون اي فو سافي كوا انا هاد لي غرو بول هادو هكا ملي كيبدا فريمون يبرد الحال هكا شويه كنلبس لي روب ديالي بحال اللي وريتكم قبيله ديال الموسلين المارون يمكن لي نلبسها مع ان بول هكا من الفوق ندير سنطه كتجي زوينه بزاف. ملي مشيت ندير ميزاشا بديت بزارا هي الاولى عاد مشيت لمونغو مي بيناتنا جي بريفيري لا كوليكسيون اللي كاينه في مونغو احسن من ديال زارا كانوا دايرين بزاف الكوير دايرين بزاف ديك الصراول اللي هابطين باديف دونك مع لا مورفولوجي ديالي ما كيجونيش ديك الصراول لي طوال معايا انا قصيره ما كيجونيش دونك جي غاليري شويه باش نلقى شي حويجات اللي غادي يعجبوني. دونك خديت هاد لا بيتيت روب نوار راكم عارفين لا بيتيت روب نوار شي حاجه اللي خاصها دائما تكون في البلاكار بحال الصروال الكحل والجوبه الكحله هادو ولا بد. اي هنايا هكا ان كولفي فيها ان الاستيك هنايا وصافي جايه طويله جايه طويله فريمون طويله. اي هادي جو بونس بيان حتى لي شيرين ولا لي ليلو اللي دايرين الحجاب فريمون تجيكم مزيونه ملبوسه خصكم غير تغطيو ان تي بو في لو كولفي. اي لي مونش جايين فيهم هاد الصيفات بحال هكا. موا جادور لي بيتي ديتاي في الحوايج. دونك هادي الا عجبتكم غنخلي لكم هنايا لا ريفيرونس. دونك لا ريفيرونس ديالها هي هادي هذا هو الثمن وهادي هي لا طاي ولي طاي اللي كاين هما هادو. نبقاو في لي روب. الا خديت اون دوزيام بياس انا لي روب صراحه كيجوني زوينين ما كنلبسوش بزاف باسكو كيكون البرد مي ملي كنلقى لوكازيون اللي كتبان لي شي روب زوينه كنقول سي با غاف عليا خاطر نلبسها غير بالطار. اي هاد لا روب هادي اون كوير بيان سور اون دوا on est tenté مي المهم ديك با ترو دو كوير شويه ديال الكوير نقاد لا غير لا سانتور باش نوريها لكم مي جو سي هادشي هذا خاصو شي لوك بوك فريمون باش تشوفوهم ملبوسين. سينو فريمون تبعوني في انستغرام ديالي باسكو هاد الحوايج هادو كاملين اللي كنشوفوهم دابا راه ملي غتحط لا فيديو غتكونوا شفتيو ديجا شويه حويجات منهم وتشوفوا عاوتاني اخرين دون لو فيوتور. دونك لا روب جايه بحال هكا vous voyez فيها هنايا صدايف افيك لا سانتور اي هنايا فيها جويبات هكا واسعين وهي 3 كار دونك ما جاياش طويله في الكمام جايه 3 كار. دونك ça c'est pour changer un petit peu le style changer un peu le look et انا je trouve que le cuir ça fait un petit peu femme fatale donc vraiment هادي حاجه زوينه. pour la référence ديالها هي هادي et ça c'est le prix. المهم لي بيس ان كوير راه مازالين واحد اخرين. المهم وحده منهم هي هاد لا جوب هادي et j'adore انا لي جوب بليسي en hiver vraiment كيجيو زوينين. دونك هادي je l'imagine bien avec une chemise blanche d'ailleurs انا خديت une chemise blanche غنوريها لكم et elle est comme ça très jolie كي جاتكم عرفتو avec des bottes ما تكونش لابسه بس بوت وشميز ومونطو طويل تجي زوينه. لا ريفيرونس ديالها هي اللي مكتوبه هنايا اي فوالا. الوغ راني اشاك فوا كنعطيكم لي ريفيرونس باش ملي تمشيو تقلبوا عليها في لو سيت نتاع زارا في لا بار دو ريشيرش كتكتبوا ديك الارقام وكيخرج لكم لارتيكل نيشان كوم سا ما تضيعوش الوقت. لا دوزيام جوب هي هادي. دونك هادي سي اون جوب اللي كتجي هكا لا كتجي هكا كتخرج شويه هكا وكتهبط هكا فوالا اون مارون فيها لا بيتيت فلور هنايا اي هنايا جايه هكا بحال اون بوشيت vous voyez ما كتبينش اللحم اي كتجي طويله تحت الركبه. دونك انا هادو هما لي كريتير اللي خاصني. فوالا لو بري غتضحكوا عليا راه ما قيستش كلشي ما بقيتش بعدا كندخل بعدا للمغازا ونقيس وليت كناخذ كنجيب للدار الا ما عجبتني شي حاجه غادي نمشي ندير فيها روتور ولا ايشونج. دايوغ نيت راه واحد السروال هو اللي قيستو تو دالوغ ما جاني كبير دونك هو اللي غادي نمشي نرد مي فوالا ما جي فيت لو كونتاكت مع البلايص اللي فيها الناس بزاف دونك غنمشي ندير شوبينغ ديالي مي ما غاديش ندخل لا سال ديسياج. اي بور هاد لا جوب المارون اللي وريتكم جي لي ايماجيني مع هاد لا شوميز هادي دونك موتيف انيماليي بحال اللي شفتيو فوالا افيك لي مانش هكا ان بتي بو هنايا بلي زيلاستيك كتجي شويه بوفونت. Alors voici la référence et voilà donc هادي فريمون راه حتى البرد ممكن لكم تلبسوها مع كبيبوط يكون كولور شيك
راه سا باس سورتو كو هنايا عندنا الشوفاج فهمتي كلشي شوفي دونك فوالا ما كتحش بزاف بالبرد بزاف. دونك لا شميز البيضاء اللي قلت لكم غادي نلبسها مع ديك لا جوب هذيك ودايوغ ميم نلبسها مع واحد السروال واحد اخر هي هذه. دونك ايلي تري سامبل سي اون شوميز بلانش فيها دي بيتيت بوش هنايا فوالا الي 3 كارب يمكن لكم ترجعوها مونش لونغ اي الثوب ديالها فريمون زوين بزاف فريمون عجبتني لا تيكستور ديالو. لا ريفيرونس ديالها هي هاد مع هاد لا شوميز هادي خديت هاد لو بونطالون اللي لابسه اليوم ما عرفتش يبان غاديش يبان المهم سي ديك لي بونطالون لي باغي ديك صراول ديال الجين اللي كيجيو طالعين طاي اوت خديتو في الكحل وخديتو في الازرق. دونك الكحل خديتو طاي 38 جاني مي لو بلو خديتو طاي 40 ما جانيش اي فريمون فرحت. دونك هما هاد الصراول هكا كنت شفت نهيله دو لا شين نهيله يوتيوب ولا نهيله ال المهم نهيله كنت شفتها خداتو اي سورتو انا وياها عندنا لا ميم مورفولوجي فريمون بحال دونك اللي غادي يجيها راه سو سيو انه غادي يجيني اي شفتو جاها زوين قلت اوكي لاس دو ديس خدو وجربوا. دونك صافي ديك لي بونطالون اللي فريمون كيجيو طالعين دوكو كيجيو واحد لي فيس شويه كبار تيزيدو يكبروا على هذاك ديالهم. كان فيهم دو موديل كان فيه هذا لو موديل هذا اللي كيتشد هنايا بالصداع اي كاين لو موديل بحال هذا الكحل اللي انا لابسه اللي كيتشد بالسنسله. دونك فوالا الكحل ديجا 38 جاني شويه واسع هذا فريمون جاني واسع. دونك غادي نمشي ناخذ فيه لا طاي 40 اي فريمون زوين بزاف. اي سورتو سكو جي ادوري سكو على قطولتي سي السروال كيكون متني من التحت وقصيور يا سلام مع لو بونطالون زرق اللي عاد وليتكم عاد دابا عاد عجبني هذا لو بوتي بول هذا لو بتي ديتاي راكم عارفيني ليلى وداكشي اللي كيبري والعقيقات وداكشي جادو. دونك هذا سي ان بتي بول نورمال زارا اون لين فوايي الي ريي طويول مي جوست كيفو ماشي لو جونغ نتاع لي بول اللي كيجيو كبار ولوز وواسعين نو دا كيجي بري دو كور اي فوالا هكا كيفاش داير. اي لا ديرنيير توني اللي خديت الي كومبوزي دان كروب توب يس ما عمري ما خديت كروب توب مي قيسو هاد النهار عجبني ما عجبنيش يمكن تاني كنت ان بتي بو بلوس ضعيفه يمكن يجيني احسن ولا لو شوا نتاع لا كولور ديال البونطالون ما عطاتش مي هو لو لوك اون لوي ميم جاي زوين. دونك هي هاد لا شوميز هادي جي ادوري لا كولور ديالها vous voyez c'est du noir beige avec les petits trucs dorés هنايا كلها avec des petits boutons. les manches ils sont assez simples فيهم غير هنايا une petite fente محلولين et voilà هكا كيجي vraiment juste تحت لا poitrine مي كيتلبسو si tu veux ما بغيتيش تبان لك كرشك وصرتك بيان سور كتلبسو مع دي بونطالون طاي اوت. دونك هادو كانوا دايرينها في لا فيترين ماشي في لا فيترين كانوا دايرينها اكسبوزي مع ان بونطالون بلون et une veste blanche mais ما لقيتش سروال ما لقيتش فيه لا طاي 40 لقيت فيه يلا اكس سمول. دونك الميديوم ما كانش قلت اوكي انا غادي نشوف معايا اش غادي ندير اي جي شوازي ان بونطالون بيج غنشدو لكم هنايا باش يبان حتى هو زوين بيج طاي اوت مي المهم جو ريست ريتيسونت فوالا vous voyez هذا هو لا كولور ديالو سي ان جولي بيج صراحه. دونك لو تيسو زوين لو بونطالون ما طويش بزاف اي سا سي ان افونتاج لينا حنايا القصيورين مي فوالا هاد اللبسه دي اللي مازال جيزيد فيها. دونك فوالا هادو هما كانوا لي بتي زاجاليدات. الا كنتو نتوما مشيتيو ودرتيو لي ماغازان وشفتيو كاينين دي برودوي اللي يعجبوكم في دي ماغازان بارطاجيوهم معنا فوالا حيت كان غير كتجي لا نوفيل سيزون تا انفي تشانجي تا انفي بزاف ديال الحاجات. دونك وي قولوا لنا فين شفتوا شي حاجه شي ميزه شي سيت عندكم شي اوتليت كتمشيو له جو سي با المهم قولوا لنا لي ميزات نتوما انا بارطاجيت معكم جوج هاد النهار. دونك فوالا جيسبر ان هاد لا فيديو تكون عجبتكم. تلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. راه بحال راكم عارفين كنبوستي الاربع والجمعه هادو دائما جوج نوبات في السيمانه اي ملي تكون عندي شي حاجه اون بلس ابارطاجي كنبارطاجيها معكم اثنين. دونك فوالا ما تنساوش انكم تابوناو لاشين سورتو تفعلوا الجرس باش ملي ندير فيديو ولا ندير لايف ولا يكون عندنا اون فيديو اللي غنحطوها اون ديريكت غادي توصلكم لا نوتيفيكاسيون تكونوا من الاولى ملي تكونوا حاضرين على لا فيديو. جو في دو غرو بيزو et بسلامه.